السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليماً كثيراً إلى يوم الدين. أما بعد، أسأل الله بمنه وكرمه أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، وأن يجعلنا وإياكم هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. يقول الله سبحانه وتعالى: وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون. الله سبحانه وتعالى هو الخالق لهذا الكون ولما فيه، ولذلك الله سبحانه وتعالى يخلق ما يشاء ويختار. فهناك أزمنة يختارها الله سبحانه وتعالى، وهناك أمكنة يختارها الله تبارك وتعالى. فمن الأماكن التي اختارها الله سبحانه وتعالى وفضلها على غيرها من الأماكن هي مكة المكرمة والمسجد الحرام ومسجد النبي صلى الله عليه وسلم، وأيضا المسجد الأقصى. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا تشد الرحال إلا إلى 3 مساجد. تشد الرحال يعني سفر، تسافر إليها. أما أي مسجد آخر في الدنيا فلا تسافر إليه ولا تشد الرحال إليه، إنما هذه 3 تشد إليها الرحال: المسجد الحرام ومسجد هذا والمسجد الأقصى، كما أخبر بذلك النبي صلى الله عليه وسلم. ومن الأزمنة التي فضلها الله سبحانه وتعالى واختارها شهر رمضان، و4 أشهر حرم، وكذلك العشر الأولى من ذي الحجة أيام مباركة، والعشر أو 6 أيام من شوال، وغيرها من الأزمنة التي فضلها الله تبارك وتعالى. ولذلك يقول الله سبحانه وتعالى: يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. ننتقل من الصيف إلى الشتاء إلى الربيع إلى الخريف بقدرة الله سبحانه وتعالى، ليل ونهار، سنة، أشهر، أيام، أسبوع، ساعات، ليالي، ثواني، دقائق، لحظات. دقات قلب المرء قائلة له: إن الحياة دقائق وثواني. حقيقة إنها دقائق وثواني. تمر هذه الأيام سريعا مر السحاب. ندخل من سنة في سنة، ومن شهر في شهر، ومن يوم في يوم، وإلى ساعة، ومن ساعة إلى ساعة نتجه إلى الله تبارك وتعالى. نسأل الله أن يحسن لنا ولكم الختام. حديثي إليكم في هذه الليلة مختصرا بإذن الله تبارك وتعالى عن شهر رجب في الميزان. يقول الله سبحانه وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم. اختار الله عز وجل من 12 شهرا 4 أشهر حرم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم. لا تظلموا فيهن أنفسكم يعني لا تقعون في المحرمات، ولا تقعون في معصية الله، ولا في الخطأ في هذه 4 الأشهر، مع أنها نزلت كذلك في تحريم القتال في هذه 4 الأشهر في الجاهلية وأيضا في الإسلام. وهذه الأشهر عظمها الله سبحانه وتعالى، سبحانه جل في علاه. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق السماوات والأرض. السنة 12 شهرا منها 4 حرم، 3 متواليات: ذو القعدة وذو الحجة ومحرم ورجب مضر.
لأنه فرد لوحده بعيدا عنها، ولذلك نسبوه إلى مضر لأنهم أو كانت من القبائل التي كانت تعظم رجب تعظيما شديدا. ولذلك أيها الأحبة ابن رجب رحمه الله تعالى جمع أحاديث التي وردت يقال أنها وردت في فضل رجب، مع أنه جمع هذه الأحاديث فوجد 11 حديثا كلها ضعيفة، 21 حديثا كلها موضوعة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولذلك أيها الأحبة هذا الشهر عظيم عند الله تبارك وتعالى، لكن نحن أمة الاتباع، أمة التوحيد، أمة المتابعة للنبي صلى الله عليه وسلم، لا نفعل شيئا ولا نقوم بأي عمل إلا إذا كان عليه دليل من كتاب الله أو من سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وسأذكر لكم بارك الله فيكم بعض هذه البدع التي تنتشر بين الناس، مع أن والحمد لله مجتمعنا ليس فيه هذه البدع، لكن مع وسائل التواصل الاجتماعي ومع القنوات الفضائية ومع وسائل التواصل الاجتماعي فإن الإنسان قد يرى ويسمع عن هذه الأمور المحدثة المبتدعة في كتاب الله سبحانه وتعالى، المحدثة في دين الله تبارك وتعالى. منها أيها الأحبة يعني صلاة يسمونها صلاة الرغائب. صلاة الرغائب هذه يقولون في أول خميس من رجب بين المغرب والعشاء أو بعد العشاء يصلي 12 ركعة، صلاة غريبة عجيبة مخالفة للصلاة، ولم يكن عليها دليل لا من كتاب الله ولا من سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا زال هناك من يصلي هذه الصلاة مخالفا لسنة النبي عليه الصلاة والسلام. الأمر الثاني، هناك من يتعمد شهر رجب ليخرج فيه زكاته، وهذا أيضا لم يرد عن النبي صلى الله عليه وسلم، إلا أن يكون زكاة مالك وجبت وحال عليها الحول في شهر رجب فلا بأس تخرجها، أما أن تتعمد شهر رجب فلم ترد عن النبي صلى الله عليه وسلم. الأمر الثالث الصيام، بعض الناس يقول نصوم في شعبان في رجب، أيضا لم يرد عن النبي صلى الله عليه وسلم، لكن واحد يصوم الاثنين والخميس والثلاثة الأيام البيض، وبعضهم يصوم يوم عن يوم صم. هذه سنة النبي صلى الله عليه وسلم في رجب وفي شعبان وفي محرم وفي ذي القعدة وفي ذي الحجة، هذه سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. لكن أن تتعمد الصيام لفضل رجب فلم ترد عن النبي عليه الصلاة والسلام. أيضا يقولون هناك عمرة اسمها رجبية، يعني يذهب يأخذ عمرة في رجب، أيضا لم ترد عن النبي صلى الله عليه وسلم، لكن لو واحد منا تيسرت أموره في رجب وذهب إلى بيت الله سبحانه وتعالى فلا بأس، لكن أن تتقصد أنها في رجب فلا. النبي صلى الله عليه وسلم اعتمر 4 عمر في شهر ذي القعدة صلى الله عليه وسلم. إذن هذه سنة النبي عليه الصلاة والسلام. من الأمور المحدثة كذلك أن هناك من يقوم ليلة 27، يقولون هذه ليلة الإسراء والمعراج، وهذه لم تثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم. صحيح أنه عرج بالنبي عليه الصلاة والسلام، لكن ليست هذه الليلة ولم تثبت، فلا تصلها مثل أي ليلة تصلي تقوم لله تبارك وتعالى. هناك من يقوم العام كله، وإذا قام في رجب فلا بأس، وإذا تيسر له القيام في رجب فلا بأس، لكن لا يتقصد ليلة 27 بقيام لأنها ليلة الإسراء والمعراج. كذلك هناك من يحتفل بليلة الإسراء والمعراج، وهذا مخالف لكتاب الله ولسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. لكن هذا الشهر عظيم، فما هو المطلوب منا أيها الأحبة؟ المطلوب أن نعظم هذا الشهر. الأمر الثاني أن نبتعد عن كل ما حرم الله تبارك وتعالى، وعن المكروهات، وعن كل ما يغضب الله عز وجل، هذا أمر، فلا تظلموا فيهن أنفسكم. الأمر الآخر نعمل العبادات والطاعات ونتقرب إلى الله عز وجل بالصدقات وبما يرضي الله تبارك وتعالى، ليس من أجل أنه رجب،
لكن نتقرب إلى الله سبحانه وتعالى، لأن الشيخ محمد بن عثيمين رحمه الله تعالى يقول: بما أن لا تظلم نفسك في رجب بعمل المحرمات والأخطاء والمعاصي، فكذلك تتقرب إلى الله سبحانه وتعالى بالأعمال الصالحة التي عليها سنة من سنة النبي صلى الله عليه وسلم. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقني وإياكم لكل خير، وأن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. يا فارج الهم، ويا كاشف الغم، ويا محيي العظام وهي رميم، يا من يقول للشيء كن فيكون، يا من هو على كل شيء قدير، يا واحد يا أحد، يا فرد يا صمد، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا سئلت به أعطيت، يا الله، يا رحمن، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا صمد، أسألك يا ربي أن تفرج همومنا، وأن تستر عيوبنا، وأن توفقنا للإيمان والعمل الصالح، وأن تميتنا على التوحيد والإيمان والسنة، وأن تتقبل منا ومن جميع المسلمين صالح الأعمال، إنك ولي ذلك والقادر عليه. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.